مشاهدين قناة فود، أهلا بحضراتكم في حلقة جديدة من سندريلا ستوديو. كل البنات من وهي صغيرة بتحلم باليوم اللي هتكون فيه عروسة وتلبس الفستان الأبيض وتكون أجمل واحدة في الدنيا علشان هي دي ليلتها. بس في بنات بيكون عندها مشكلة من نوع معين، هي ممكن تكون عارفة إن المشكلة دي عندها، ممكن تكون ما تعرفش إن المشكلة دي عندها وتتفاجئ بيها. المشكلة دي إيه هي؟ المشكلة دي هي مشكلة الشخير. اتكلمنا قبل كده عن الموضوع ده، بس كان كلامنا على كل الناس اللي بتصاب بالشخير، لكن بنت ولسه ما اتجوزتش ولسه ما بقتش عروسه وبتحلم باليوم اللي هتكون فيه عروسه، ما ينفعش يكون في مشكله زي كده تعكنن عليها ولو يوم واحد بس بعد ما تكون في بيتها في عش الزوجيه اللي هو احلى ايام حياتها هتعيشها فيه، فما ينفعش خالص يكون عندها مشكله. احنا النهارده هنتكلم عن مشكله البنات مع الشخير، هنعرف ايه هي اسبابها وهنعرف ايه هي طرق علاجها، وطبعا احدث طرق اكيد هنتكلم عنها. رحبوا معايا بالدكتور الجميل اللي بينورني كل يوم جمعه وعودنا على وجوده معانا يوم الجمعه وبيحل معانا مشاكلنا اللي دايما انتوا بتبعتوها لنا واللي بتقترحوها علينا. رحبوا معايا بالاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، دكتوراه واستشاري جراحه الانف والاذن والحنجره وعلاج الشخير. اهلا يا دكتور. اهلا بيك يا ايرين. اهلا بحضرتك ومنورنا يوم الجمعه كالعاده ويوم الويك اند واسعد يوم في الاسبوع بقى حضرتك بتنورنا فيه. اهلا بيكي واهلا بحضرتك يا دكتور. دكتور، احنا عارفين او كل الناس تقريبا عارفه او الفكره اللي كلنا واخدينها ان الشخير مرتبط بالرجاله شويه او اكتر، يعني احنا بنسمع قليل عن الستات اللي بتشخر او هم ما بيعترفوش بالموضوع ده قوي او احنا برضو ما بنركزش معاهم قوي. لكن في الحلقه اللي فاتت اتكلمنا ان ممكن كمان الستات تكون عندها مشكله او مرض الشخير، لكن الجديد يا دكتور اللي احنا هنقوله النهارده ان ممكن بنت تكون لسه ما اتجوزتش عندها مرض الشخير. ليه يا دكتور بقى تكون بنت صغيره في السن او بنت لسه شابه لسه ما بقتش عروسه حلوه كده وما دخلتش دنيا وعندها مشكله الشخير؟ ايه اسباب الشخير عند البنات الصغيرين؟ اولا انا سعيد جدا بتواجدي معاك يا ايرين ومع طبعا قناه بانوراما فود. الحقيقه موضوع الشخير وموضوع سواء كان الشخير مرتبط بالكبار او مرتبط بالصغيرين او مرتبط بالبنات، وهو ده الحقيقه موضوعنا النهارده. الشخير اللي انا عايز اقوله ما هوش مرتبط بسن ولا مرتبط بجنس ابدا، بالعكس الشخير بيبدا من اول يوم في ولاده الطفل وبيفضل معاه لغايه الشيخوخه، مشاكل طبعا كبيره جدا. عشان كده انا دايما بنصح ان اي حد عنده اي اعراض، وخاصه ان الشخير تقريبا لامم كل اعراض الانف والاذن، سواء كان من ريحه وحشه في الانف، سده في الانف، مشاكل عدم التذوق وعدم الشم، مشاكل الحلق بالريحه الوحشه، باللوز بتضخم اللوز، بالمشاكل دي كلها. انا الحقيقه أنا عارف ان الموضوع الشخير من التخصصات النادره جدا، عشان كده احنا عملنا مركز متخصص لعلاج الشخير وسهلنا كمان على المشاهدين وعلى العيانين ان هو يقدر يدخل على الصفحه. عندنا عاملين صفحه للمركز اسمها مركز الشخير دكتور هشام ابراهيم، الحقيقه عارضين فيها اكتر من 100 حاله. كل حاله فيهم مختلفه تماما عن الثانيه. اللي يقدر يخش على الصفحه هيشوف حالته شكلها عامله ازاي، وكمان كل الحالات دي معروضه على اليوتيوب. تمام. ندخل بقى في سؤال حضرتك اللي بتقولي اسباب الشخير بالنسبه للبنات. الحقيقه اسباب الشخير مش بس خاصه بالبنات، اسباب الشخير هي اسباب عامه، وخاصه احنا لو نقدر نشوف قدامنا الفيديو على اسباب الشخير زي ما هنشوف قدامنا دلوقتي. اسباب الشخير الحقيقه زياده الوزن. زياده الوزن عموما بتعمل شخير، الى جانب طبعا زي ما حضراتكم شايفين النايمه وفاتحه بقها بسبب تضخم اللوز، ودي من الاسباب اللي عامله مشاكل كتير جدا. تضخم اللوز من الاسباب الاساسيه، الى جانب طبعا الصوره اللي قدام حضراتكم اعوجاج في الحاجز الانفي، وهو ده هيكون موضوع حلقتنا النهارده. وتضخم اللوز اللي حضراتكم شايفينه مش ممكن يكون ده منظر زائد الا هل الترهل اللهاه والاستطاله في سقف الحلق. تمام. اعتقد ان دي تقريبا معظم الاسباب اللي ممكن تعمل الشخير. طيب يا دكتور، حضرتك دلوقتي بقى ذكرت سبب مهم جدا لاسباب الشخير وهو اللوز. هل وجود اللوز عندي او تضخمها او انها تكون ملتهبه ده ممكن يكون سبب اساسي في اني انا مثلا يكون عندي ريحه وحشه او ريحه مكروهه في الفم؟ وهل فعلا يا دكتور زي ما بنسمع من ناس كتير ان ممكن اللوز توصل معايا مش بس انها مرض كلوز او تقتصر على اللوز، انها توصل لحمى روماتيزميه؟ وهل يا دكتور ان الحقن بالبنسلين هل هو فعلا علاج كافي للوز ولا دي مجرد مقولات احنا بنسمعها؟
شوفي حضرتك، على عكس ما الناس متصوره تماما، احنا طبعا احنا في البرنامج ده ان شاء الله احنا هنعمل تغيير للثقافه الطبيه الخاطئه اللي الناس متعوده عليها. يعني مثلا كتير جدا يقولوا ان اللوز ما بتتشالش الا لما تيجي 3 4 مرات، وبنسمع برضو ان اي طفل رجله بتوجعه يبتدي يقول لك على طول ده عنده حمى روماتيزميه واديله على طول ابره البنسلين. وبرضو من الموروثات اللي احنا بنسمعها ان لما سرعه الترسيب تبقى عاليه اوعى تروح تعمل عمليه اللوز. تمام. طبعا الكلام ده كله كلام للاسف مش مظبوط تماما، لكن نبدا في اول حاجه ونقول مثلا اللوز بتتشال امتى؟ اللوز بتتشال حتى لو جت مره واحده، ولكن تيجي مره واحده وتعمل وتكون متضخمه جدا نشيل فيها اللوز، تيجي مره واحده وتعمل بؤره صديديه، يعني بتنزل صديد في كل حته في الجسم، تيجي مره واحده وتعمل مشاكل زي مشاكل الحمى الروماتيزميه، زي مشاكل ضعف السمع وميه ورطبه للاطفال. انا هاخد كلمه الحمى الروماتيزميه حقيقه اللي حضرتك قلتيها ونبتدي نتكلم شويه على الحمى الروماتيزميه. الحمى الروماتيزميه هي عباره عن ايه؟ هنتكلم النهارده عن اعراضها، هنتكلم على مشاكلها وخطورتها، وهنتكلم على علاجها. جميل. نبدا بالاعراض يا دكتور الاول. اعراض الحمى الروماتيزميه الحقيقه هي بالظبط تقريبا زي التهاب اللوز، ولكن هناك فرق كبير جدا اللي هو بتيجي بدرجه حراره 40 ما بتخفش لمده اسبوع للطفل من 5 ل 15 سنه تقريبا واكتر من كده، زائد طبعا الطفل بيشتكي بمغص، همدان، الطفل تلاقيه همدان وكسلان وتعبان، يعني بتيجي بدرجه قد اللوز ما بتيجي للطفل اللي احنا متعودين عليه اكتر بكتير 10 مرات. طيب المشاكل بتاعت الحمى الروماتيزميه ايه؟ قدامنا برضو فيديو بسيط كده نقدر نشوف فيه المشاكل اللي ممكن تعملها اللوز والحمى الروماتيزميه. زي ما حضراتكم شايفين طبعا عندنا 4 مشاكل اساسيه الحمى الروماتيزميه بتعملها. زي ما حضراتكم شايفين تضخم في المفصل، دي حاجه. الحاجه الثانيه الطفح الجلدي اللي برضو قدامنا في كل حته في الجسم، ودي صوره ثانيه برضو للطفح الجلدي. ده زائد برضو عندنا مشكله كبيره جدا زي شايفين حضراتكم منظر الحلق شكله عامل ازاي، الصديد اللي بتبقى فيه. طبعا لما نتكلم عن الحمى الروماتيزميه ومشاكلها ما نتنساش ابدا موضوع القلب. الحمى الروماتيزميه هي عباره عن زي ما بيقول كده البكتيريا العنقوديه اللي بتبقى موجوده في الحلق او موجوده في اللوز، عندها خاصيه الحقيقه ما حدش قادر يفهم لغايه النهارده ايه سببها. ان هي بتتجه مباشره، اللي هي البكتيريا العنقوديه بتروح على طول على جدار او صمام القلب وبتعمل فيه مشكله بنسميها تليف في صمام القلب. في صمام القلب. النهارده بنتكلم على البنات وبنتكلم على الشخير وسبب الشخير اللوز، والنهارده انا عايز اقول ان البنات تاخد بالها النهارده ان مشكله زي حمى روماتيزميه لو حصل لها لا قدر الله، عارفه حضرتك ايه اللي ممكن يحصل؟ البنت دي مش هتتجوز. طبعا ممنوع. مشكله في القلب. برافو عليك، برافو عليك. مشكله في القلب وحمى روماتيزميه، البنت دي بنمنعها او بننصحها بعدم الجواز، لان الجواز والحمل مع القلب ليه مشكله كبيره جدا. طب يا دكتور، يعني هو كلام حضرتك كده معناه ان هي المشكله مش بس مقتصره على الشخير، ان الشخير ده بدايه لمشاكل كتير قوي وبدايه لامراض يعني صعبه جدا. يعني حضرتك دلوقتي ذكرت ان هي بتوصل للقلب، وطبعا البنات سمعانا يعني ممكن الموضوع يوصل معاها لا قدر الله لايه يعني. طبعا زي ما حضرتك قلت كده بالظبط، اللي احنا بنتكلم على الشخير والناس فاكره ان الشخير ده صوت. الشخير ده مش صوت، الشخير ده مشكله كبيره جدا بتجمع كل مشاكل الانف والاذن فيها. فالنهارده لما نقول ان من مشاكل الشخير اللوز، ومشاكل اللوز والحلق اللي هي الحمى الروماتيزميه، فطيب هو السؤال المهم اللي احنا دايما بنقوله، هنقدر نشخص الحمى الروماتيزميه ازاي؟ الناس فاكره برضو زي ما احنا قلنا ان احنا لو اي شويه وجع في الرجل اجري بسرعه خد ابره البنسلين، الحق ده عندك حمى روماتيزميه. طبعا الكلام ده مش مظبوط تماما. احنا النهارده عشان نشخص الحمى الروماتيزميه لازم يبقى متواجد 2 تخصصين هم اللي يقولوا ان دي حمى روماتيزميه ولا لا. دكتور الانف والاذن اللي هو بيقدر يشوف الحلق ويقدر ياخد منه مسحه ويقدر يروح يبعتها، يقدر يشوف الحلق بمشاكله، يقدر يشخص ان الحلق ده ابتدى دي الاعراض بتاعته بتاعه الحمى الروماتيزميه ولا لا. ولما ببتدي انا اشك ان دي حمى روماتيزميه وابتدت تعمل مشاكل على القلب، على طول بتصل بطبيب قلب الاطفال، ابعت له الحاله اقول له ايه راي حضرتك فيها؟ هل فعلا الحمى الروماتيزميه اثرت على القلب؟ بيبتدي يعمل سونار، وبعد كده يرجع لي الريبورت بتاعه او التقرير يقول لي ايوه
ونبتدي نقول هل البنت في المرحله دي تاخد بنسلين ولا لا، على حسب الحاله بقى يا دكتور. بالظبط كده، وتاخد بنسلين لمده قد ايه. عشان كده انا بقول الحمى الروماتيزميه في منتهى الخطوره طبعا. بتاثر على القلب، بتاثر على المفاصل، وبتعمل طبعا زي ما احنا شفنا طفح جلدي، الى جانب اكتر من كده بتعمل مشاكل في الاعصاب. تمام. طيب يا دكتور بقى في بنات تاني وهي نايمه بتطلع اصوات الشخير، هي ممكن تكون مش مهتمه، وفي بنات تاني ممكن تكون مش عارفه ان هي بيطلع منها الاصوات دي، سواء مهتمه او هي مش عارفه او هي مش مهتمه اصلا. ازاي البنت تاخد بالها من حاجه زي كده، وازاي الاهل الموجودين في البيت سواء الام او الاخ او الاب ياخدوا بالهم او يلاحظوا ان بنتهم عندها مشكله زي دي علشان يلحقوا طبعا المشكله دي بدري. وهل يا دكتور كمان في اسباب او مشاكل بيسببها الشخير احنا ممكن نكون مش عارفين ان دي توابع للشخير، واحنا مثلا مقتنعين انها من حاجه تاني، او انا مش واخده بالي برضو من الاسباب دي، ولا هي بس مقتصره على الشخير وقت النوم؟ سؤال حضرتك ده الحقيقه هو ده السؤال بتاع الحلقه زي ما بيقولوا، اللي هو الشخير والبنات. انا الحقيقه قبل ما ابدا فيه احب نشوف فيديو نشوف فيه البنت ازاي وهي نايمه بتقدر تطلع صوت ومنظر عامل ازاي. طيب نشوف يا دكتور الفيديو مع بعض ونرجع مره ثانيه نكمل كلامنا. دكتور شفنا دلوقتي مع بعض الفيديو، يا ريت بقى حضرتك تشرح لنا الحالة دي عبارة عن ايه، وايه الاسباب بتاعتها وحلولها ايه؟ اولا انا اللي كان يركز في الفيديو الحقيقه كان يشوف ان البنت دي بالذات هي زي ما بيقولوا الحالة بتاعتنا النهارده. الحالة بتاعتنا النهارده هي حالة شخير لبنت وعندها عوجة في الحاجز الانفي. انا عايز الحقيقه قبل ما ابدا واقول البنت ونشوف الحالة لايف النهارده على عوجة الحاجز، اعوجاج الحاجز الانفي، النهارده انا عايز اقول ان ايه هو السبب الاساسي اللي بيعمل الشخير بالنسبه للبنات. طيب يا دكتور احنا قبل ما نتكلم عن الاسباب هنطلع فاصل سريع ونرجع مع بعض نتكلم عن الاسباب، وكمان تشرفنا الحاله اللي هتكون موجوده معانا النهارده. هنطلع مع بعض فاصل سريع ونرجع مره ثانيه، ما حدش يتحرك من مكانه لان معانا حاله بنوته جميله هتتكلم النهارده عن الحاله بتاعتها ازاي كانت ودلوقتي الحاله اخبارها ايه. رجعنا مرة تانية نكمل كلامنا عن الشخير عند البنات وقت النوم، ايه هي اعراضه وازاي هنحله، وازاي كل الامهات او اي حد معايا في البيت هياخد باله من المشكلة دي لو انا مش واخدة بالي منها، علشان لازم نقف وناخد خطوة ان احنا نحل المشكلة دي عشان ما نكملش بيها. نرجع تاني يا دكتور مرة تانية، عايزين الاول نعرف اعراض الشخير عند البنات وقت النوم وايه هي مشاكلها، لان احنا قلنا قبل الفاصل ان هي ما بتقفش بس عند الشخير، لا في مشاكل تانية وفي اسباب تانية كتير. الشخير والبنات ومشاكله مشكله كبيره جدا جدا جدا، هنبدا فيها ونقول ايه سبب المشكله. سبب المشكله اللي هو سده في الانف. اي حاجه بتعمل سده في الانف زي ايه؟ قلنا زي لحميات، زي حاجز انفي، زي غضاريف، زي التهاب في الجيوب الانفيه، زي حساسيه. كل ده بيعمل ايه؟ بيعمل لي صداع، بيعمل لي مشاكل في الانف زي مخاط دائم، زي حاسه الشم بتبتدي تفقد جوه الانف. في حاجه مهمه كمان انا بتكلم على البنات، الخنفه. تخيل حضرتك بنت عندها في ثانوي او في اعدادي ابتدت تشتكي بخنفه، على طول مناخيرها بترشح، على طول مناخيرها مسدوده. ايه تاني؟ فتحه البق. فتحه البق طبعا ومشاكلها بالنسبه للبنات. طبعا فتحه بق يعني التهاب في الحلق، يعني التهاب في اللوز، رجعنا تاني لموضوع اللوز. يعني مخاط في الحلق ونشفان ريق على طول. يعني ايه؟ يعني على طول ريحه وحشه. تخيلي حضرتك بنت في اعدادي وثانوي وريحه بقها مش كويسه، مش مستحب طبعا. طبعا كل الكلام ده طبعا يبقى عندك طبعا مخاط نازل من الانف، مخاط نازل من الحلق، الكلام ده كله بينزل على الاحبال الصوتيه يعمل بحه في الصوت. برضه هقول تاني، بنت صوتها رجالي ابتدى الكلام ده كله ينزل على المريء يعمل لي تشخيص خاطئ اللي هو عباره عن التهابات في المريء، وبيتقال ان هو ارتجاع في المريء. كل ده بينزل على المعده يعمل مغص ويعمل انتفاخ ويعمل غازات. برضه هقول ده لحد كده يا دكتور كفايه قوي يعني، مش عايزين اعراض تاني. لا لسه كتير. طبعا غازات لبنت في مرحله اعدادي وثانوي مشكله كبيره طبعا. الى جانب طبعا اللوز ومشاكلها، بنت وتعبانه وهمدانه وكسلانه
الى جنب الكلام ده كله طبعا بتبص تلاقي حرقان في البول، وعلى طول البنت نفسيتها تعبانه. كل اللي انا قلته دون بيأثر على البنت. طب هنقول حاجه، طب هنقول كل الكلام ده البنت عدته وابتدت تخش مرحله جامعه. في الجامعه طبعا بقى مرحله الخطوبه، انا اسال سؤال واحد لكل البنات اللي بتتفرج علينا. لو هي عريس اتقدم لها وهي عندها مشكله او اتنين بس بالنسبه له مش بالنسبه لها، يعني ايه؟ يعني بنت خانفه وبنت صوتها مش كويس، ولا قلنا ريحه وحشه، ولا قلنا ممكن نقول الحاجات الظاهره اكتر، يعني الظاهره بالنسبه للعريس. هل هيقدم على انه يتقدم لها؟ اكيد لا طبعا. لا انا هقول اتقدم لها، ووافق ان هو يتغاضى عن الصوت ويتغاضى عن الموضوع الخنف. طيب وحصل جواز. طيب بعد ما يحصل الجواز في اول شهر العسل طبعا والبنت ايه بقى يعني عايزه في اسعد ايام حياتها بقى ظهرت بقيه المشاكل بقى، تبتدي بقى الريحه الوحشه في اول ايام من الفم. طبعا دي مشكله خطيره جدا طبعا. جدا. الى جانب بقى لو سمحتي اعملي لي اكل، تروح تعمل الاكل يشيط ليه؟ ما مش مستطعمه ولا شمه مشكله كبيره جدا طبعا. الى جانب بقى كل شويه انا جسمي وجعني طبعا، انا همدان طبعا على طول طبعا مشكله كبيره جدا طبعا. غازات في بطنها للاسف هتبتدي تبان مشاكل كتيره جدا. هيكمل معاها نقول يكمل ماشي، كمل معاها. طب ابتدى يبقى في حمل. هل متخيله حضرتك واحده مناخيرها مسدوده على طول عيانه على طول تعبانه وابتدى الحمل بيأثر على الموضوع الشخير بطريقه فظيعه، ولا نقدر نعالج ولا نقدر وساعتها حتى لو في علاج بيتاخد او حاجه اكيد لازم نوقف العلاج، ممنوع. هنكمل يا دكتور كلامنا عن الاعراض عند البنات وبقيه حالات الحمل، بس بعد ما نتكلم شويه مع الحاله. معانا النهارده ايمان منورانا. ازيك يا ايمان؟ ايمان قولي لي، انت كنتي حاله عند دكتور هشام وعملتي عمليه، او هنعرف دلوقتي اللي حصل، بس عايزين نعرف الاول كانت حالتك عامله ازاي وكنتي عايشه بالحاله دي ازاي؟ والله انا كنت بعاني من الموضوع ده بقالي سنتين تقريبا يعني، وما اعرفش اصلا ان انا كان عندي حاجز انف. الموضوع اللي هو ايه بالظبط بالتحديد؟ اقول لحضرتك الاعراض اصلا كانت عندي، كان انسداد في الانف، كان اتجاه واحد، كان صداع باستمرار، تمام، مغص دايما في معدتي، فقدان شهيه، عدم توازن، يعني اعراض كتير. تشخيص حالتك كان ايه من عند دكتور هشام؟ طبعا دكتور هشام ده انا عرفته مؤخرا بعد ما لفيت كتير جدا. رحت للدكاتره، كان اللي يقول لي عندك حساسيه عاديه، التهابات في الجيوب الانفيه. كنت بعالج ده وبدخل على معدتي طبعا، لاني كان المخاط نازل دايما على معدتي. تمام، كانت دايما بتبقى التشخيصات مش مظبوطه. كانت دايما مش مظبوطه. تمام، لغايه ما يعني شخص ما كده قال لي ان في مركز للشغل لدكتور هشام روحي، هو يعني متخصص في الحاجات دي، متخصص في الموضوع ده. رحتي لدكتور هشام، كان تشخيص الحاله من عند دكتور هشام، قال لك انت عندك ايه؟ قال لي كان عندي حاجز انفي وكان اول مره اسمع منه هو الكلام ده، لان ما كنتش عارفه يعني ايه حاجز انفي. تمام. طيب انت المشاكل اللي كانت عندك او الاعراض اللي كانت بتظهر عليكي، انت كنتي حاساها ولا انت ما كنتيش واخده بالك، او انت حاسه وعامله مش واخده بالك وحد في البيت هو اللي حاول ينبهك على الاعراض اللي عندك دي او المشاكل اللي عندك؟ هو بالنسبه للصداع والدوخه، وطبعا معدتي كانت تعبانه، بس والدتي واللي في البيت كانوا يقولوا دايما كان في شخير وطبعا كان في ريحه بق مش كويسه. تمام. وطبعا ده كان مؤثر عليا نفسيا يعني. طبعا يعني بما انك انت بنوته، فطبعا كان الموضوع ليه جانب نفسي كبير عندك طبعا. يعني طيب انت رحتي لدكتور هشام ودكتور هشام شخص الحاله وعملتوا اجراء معين وبقيتي زي الفل. الحاله دلوقتي ايه؟ لا الحمد لله. يعني اقول لحضرتك انا عامله العمليه في يعني من 10 شهور تقريبا. كل شهر لما يعدي احس ان انا متحسنه اكتر بكتير يعني، لغايه ما يعني لوقتنا هذا يعني اقول لك ان الاعراض اصلا مش عندي خالص. طيب بمناسبه كلمه ان دلوقتي الاعراض مش عندك، في ناس كتير بتقول او في كلام سمعناه كتير ان عمليه الحاجز الانفي اللي بيعملها بترجع مره ثانيه. لا ده مش حقيقي، انا عملت العمليه وعايزه اقول لك ان انا اتغيرت، مش هقول لك نسبه 80% او 90%، لا 100%، وغير من حياتي كتير جدا، ونزلت مارست حياتي احسن من اول بكتير، وخدت كورسات انجليزي، ويعني الحياه بقت طبيعيه واحسن من الاول خالص. انت عامله العمليه دلوقتي بقالك قد ايه؟ حوالي 10 شهور. 10 يعني داخله في سنه تقريبا. طيب انا عايزه منك نصيحه سريعه كده لكل البنات اللي مش متجوزين الصغيرين الحلوين النهارده اللي بيعانوا من مشكله الشهيه. لا لازم يسرعوا ان هم لو في اي اعراض من الاعراض اللي انا اتكلمتها طبعا، وفي اعراض طبعا يعني مش كل الاعراض اللي انا اتكلمت عليها بتبقى بتتنوع. لازم يسرعوا ان هم يروحوا ما نستناش طبعا على المشكله.
ايمان بشكرك، نورتيني. دكتور، نرجع مره ثانيه للشخير عند البنات، المشكله الازليه اللي لازم كل البنات اكيد تحلها بعد كل الكلام اللي سمعتوه النهارده والاعراض اللي مش حلوه خالص اللي احنا اتكلمنا عنها. يا دكتور، عايزين بقى يا دكتور دلوقتي حل مشكله الشخير عند البنات. شوف حضرتك، انا بس انا عايز 30 ثانيه. اتفضل. اولا حضرتك احنا ما كملناش وقلنا البنت بعد ما بيحصل حمل وبعد ما بيحصل بقى تجيب الطفل، طبعا مشاكل الشخير عندها والتهابات الحلق بتبتدي هي نفسها تبقى مصدر عدوى لاطفالها. دي حاجه. طب زوجها الغلبان النهارده شكله عامل ازاي؟ زوجها يعني الغلبان الراجل مستحمل بقاله كتير قوي، عدى مراحل كتير قوي. بالظبط كده. النهارده ما بقاش ينام معاها في الاوضه، النهارده بقى ينام في اوضه منفصله، النهارده بقى في مشاكل نفسيه، النهارده بقى في خناقات، النهارده بقى في عدم اكتمال علاقات جنسيه بينهم نتيجه التعب والزهق والكلام ده كله، وفي الاخر بتوصل للطلاق. هو ده. دكتور سريعا بقى علاج الشخير. علاج الشخير هو علاج الاسباب اللي احنا قلناها، عشان كده المركز عندنا متخصص في علاج الشخير، والعلاج دون هو عباره عن وجود اجهزه ليزر، وجود احدث، ممكن نتفرج على حتى فيديو صغير نقول فيه الجهاز شكله عامل ازاي. عندنا طبعا احدث اجهزه ليزر زي ما حضراتكم شايفين، ده طبعا جهاز الراديو فريكونسي او التردد الحراري، عندنا وحده كامله للمناظير، عندنا ده جهاز ليزر لعلاج الحالات الطنين والوش، عندنا طبعا وحده سمع كامله في اوضه معزوله، ده طبعا برضو جهاز لعلاج الطنين والوش وعلاج العصب السابع، وده طبعا الوحده بتاعه السمع وضغط الودن وقياسات السمع. دكتور هشام، نورتنا النهارده. الوقت كالعاده جري مع حضرتك بسرعه. موضوع الحلقه فعلا بيعجبني كل مره وبيكون احسن ومفيد اكتر من المره اللي قبلها. النهارده الموضوع مهم جدا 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 للبنات كل اللي سمعونا النهارده. قبل ما اختم احب اقول لكم على مفاجاه حلوه قوي الدكتور هشام عاملها لنا النهارده لكل البنوتات وجمهورنا الحلوين. ادخلوا على الصفحه بتاعه دكتور هشام اسمها مركز الشخير دكتور هشام ابراهيم. اكتر 5 هيتفاعلوا على الصفحه هيكون ليهم كشف مجاني عند دكتور هشام في الفرع طبعا اللي حضراتكم تختاروه. دكتور هشام، انا عارفه ان حضرتك ما بتكونش موجود في اماكن معينه، حضرتك كمان بتكون موجود في محافظات، عايزين نعرف بس من حضرتك سريعا كده الاماكن او اكتر الاماكن اللي حضرتك بتكون موجود فيها. هو المركز الرئيسي عندي في 85 شارع السودان في المهندسين، والمركز الرئيسي الثاني في الشيخ زايد في اكبر التوين هاوس هناك في توين تاورز، في التوين تاورز هناك في المحور المركزي. طبعا في زيارات شبه دوريه منتظمه للاقصر واسوان ودمنهور والوادي الجديد، وطبعا برضو اشقائنا في السودان في الخرطوم. دكتور بشكر حضرتك، نورتنا كالعاده. كان معايا النهارده منورني الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، دكتوراه واستشاري جراحه الانف والاذن والحنجره وعلاج الشخير. يا رب تكون كل البنات اللي شافتنا النهارده استفدتوا من الحلقه، يا رب كل البنات اللي عندها المشكله اللي اتكلمنا عنها النهارده ما تسكتش ابدا، لان المشكله ما بتقفش بس عند مرض الشخير. وقلنا قبل كده ان كلمه الشخير دي مش كلمه نستهتر بيها ابدا، ولا كلمه تضحكنا خالص زي ما كل الناس واخداها ببساطه، لا ده مرض وبيجر وراه امراض كتير قوي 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 بتوصل لحاجات وحشه قوي الدكتور قالها النهارده. يا رب نكون فهمنا الموضوع كويس جدا. بشكركم جدا. ميعادنا كل يوم الساعه 6:30 على الهواء، العاده تاني يوم الصبح الساعه 8 اللي ما شافش الحلقه من اولها او شوفوها على اليوتيوب. كنت معاكم إيرين نجيب، الى اللقاء.